اجيو نجربوا معكم طياب في ال air fryer la marque دايكو 8 لتر 1700 واط. لاله نجوى، شنو غنوجدوا اليوم؟ مرحبا خويا الحسن، كيف كتشوف عندي طريفه ديال الدجاج مع فلفله الوان وبصله، وتبلتو ب sauce soja والكمون والتحميره وشوية ديال الخل وزيت الزيتون. مزيان. وبالنسبة للطياب في ال air fryer، راه ممكن ناخذ لهم هاد الوريقات هادو اللي كيكونوا صالحين ليها، ولا les moules en silicone اللي كيسهلوا التقلاب ديال اي حشوه ولا خضيره طيبناها. ومعلومه خويا الحسن، اللي بغى يستعمل هاد الورق ضروري مرشيشه ديال الزيت. انا اليوم فضلت نستعملو هنا في الحشوه. مزيان. راه ممكن حتى بالنسبة لل air fryer نطيبوا فيها هي نفسها نيت بهاد الشبيكه هادي، ها هي الحاجة اللي كتكون كبيرة فيها des morceaux، بالعكس هادي كتفلتر لينا الحاجه، كتقطر في الزيت وداكشي. خويا الحسن، دخل هادي. اييه، بسم الله. ودابا اجي نشوفوا ال programme ديالها. صراحة ملي كنشعلوها هكا كتعطينا ال paramètres ديالها كاملين، عندنا ديال اللحم، عندنا ديال الدجاج، عندنا ديال الكروفيت، ديال الحوت، ديال البيتزا، ديال الفريت، ديال الكيكه وديال الخضره. هادو هما les programmes اللي كاينين كاملين. ومادام عندنا اليوم درنا الدجاج، غادي نشوفوا ال programme ديال الدجاج. احنا نوركو عليه، كيعطينا بالنسبة la température ديال الدرجة ديال الحرارة كيعطينا 200. وبالنسبة للتوقيت غادي نزيدو لها شوية التوقيت، نديرو لها 18 دقيقة وغادي نخليوها هي تكمل. دابا الطياب الدجاج ديالنا كيطيب، اجي نشوفوا l'offre اللي عند l'appareil ديالنا اليوم، marque دايكو 8 يترو 1700 واط. وصراحة شوفوا لي ال design ديالها، كتجي في l'inox وفي ال noir، فيها هاد l'écran هادي tactile، الشريجم ديالها transparent كيبين الحاجة الا طابت، وهذا الشيء كامل غير 949 درهم، ثمن جد مشجع. صراحة ال air fryer راه pratique، طيب لك في مده قصيرة الحاجة اللي تشهيتيها. وما نساوش هادو 10 ديال les pièces كيجيو معاها cadeau. من بعد ما طاب الدجاج ديالنا هزنا ليه شوية ديال الفرماج على حساب التعليكه، نشوفوها كي جات. شو تبارك الله، يا سلام، بسم الله، يا سلام، تبارك الله.